في سنة 1872 كانت سفينة بتبحر عادي جدا في المحيط، كل حاجة كانت طبيعية. لكن فجأة سفينة تانية شافتها من بعيد، وكان في حاجة غريبة. ولما قربوا أكتر قرروا يطلعوا على السفينة، بس أول خطوة حسيتهم إن في حاجة مش طبيعية. الأكل موجود والحاجات مكانها، كأن الناس اختفت فجأة. دخلوا الكابينة، مفيش حد، بس الكرسي كان بيتحرك لوحده. وفجأة السفينة اختفت في الضباب.